ونبي نسمع بعض. انا بالعاني حبيت نقرا في الاخر بس فرغت الشحنه تاعكم وتهدوا شوي. على راس البلاد رئيس بلا حسنات. ايها الرئيس، الرئيس جذافة، يا من بك رزقنا، يا من بك رزقنا، فرزقنا فرزقنا في الرئيس الرئيس وفي الرئاسة. أيها الرئيس المستضاف، وهو الذي استضاف سميرا فألبسه السمير بكل وقاحة ثوب القداسة، وزين له بيت الضيافة بهشام، وهشام لو يدري هشم مجده بسخافة مدح الرئيس الخرافة. أيها الرئيس المثقف الحقوقي المدعي أنك وعاء الثقافة، قل لي من أين جاءتك هذه الكياسة؟ كيف أبحت للأفاعي أن تقيم في منتجع أحزاننا نقاهة واستيافة؟ أيها الرئيس المراوغ للصراط، المجانب للصواب، الزاهد المتواضع، الرافض عنقه للكرفات، كيف من بقايا الفتات صرت رئيسا؟ 7000 من الأصوات ترت عليك 30000 من الدينارات. أيها الرئيس، أيها الرئيس المراود للرئاسة، قبل الانتخابات قلت سأصير رئيس البلاد، صدقت كنت ذا فراسة، صرت رئيسا تعددت المصائب يا سيد النكبات. يحيى رئيس البلاد التي يحيا نواب شعبها بالسباب والسبات. يا رئيس البلاد التي تكتظ بالنائبات، أليس جمع مصيبة النائبات؟ يا رئيس البلاد، ها أني أخرج من مغاور اللغة وأنزل من جبال المعاني وأسلم نفسي غير نادم على ما لم أقترفه من حسنات. يا صريحا، يا حليما، يا فصيحا، ذات زئير بجبل الشعاب ودماء الأسود خضراء لم تجف، ألم تعد الزواحف باللا عقاب إذا ما جنحوا للحوار؟ أنا لست من فصيلة الزواحف، أنا سيد الكلمات، توأم الرفض، وأصل الشعب الذي ثار ولم ينتخبك، كي لا تقول عنه جاهل، بل قلت جاهل. عن باقي الفتاة عاقبني إذن كيفما شئت، عاقبني إذن كيفما شئت، عقوبة الكبرى أني قبل الممات رأيت رأس البلاد تلطخ بالسواد، رأيت رئيسا على رأسها، رئيس بلا رأس بلا حسنات. Hello.